السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ايطابليسمون دو ميتري وغادي نشوفوا البيطون دو بروبروتي. بالنسبه للبيطون دو بروبروتي، واحد البيطون اللي تيكون في الدوزاج ديالو 250 كيلوغرام ديال السيمون في المتر كوب، تيكون في الفونداسيون كنخدموا على لي سومير ولا لي شيناج، يعني تحت المير دو فونداسيون وتحت لي سومير، واش يكون تحت لونغرين. كيف ما كتشوفوا هنا عطاونا واحد البلان دو فونداسيون اللي فيه 6 ديال لي سومير متر و 20 على متر و 20، لي بوطو 40 على 40. اوكي، عندنا لاكوب كيف ما كتشوفوا هنايا عندك متر عندك فيها متر 20 على متر 20. هاد متر 20 على متر 20 ضروري خصنا نزيدو واحد لومباطمون، كنزيد واحد لومباطمون ديال 10 سنتيم 10 سنتيم. يعني حنا فاش كيعطيونا لي ديمونسيون ديال البيطون ارمي متر 20 على متر 20، فاش كنجيو كنحفرو في الدابلي ما كنحفروش متر 20 على متر 20، ضروري خصك تزيد واحد 10 سنتيم هكا وهكا ديال لومباطمون باش المعلم كيخدم على هذيك لاصوميل مزيان وكيدير لها الكفراج ديالها، كيلقى فين يدوز يديه. اوكي، عندك لاكوب الثانيه اللي هي بيبي، هي هادي. عندك في الشيناج عندك فيها 40 وكتزيد 10 هكا ديال لومباطمون. وعندك في لاكوب الثالثه اللي هي السيستة ديال لونغرين اللي فيها 20 على 40. كيف ما كتشوف زدنا حتى لومباطمون هنايا. عندك 10 ديال الارتفاع 10 ديال الارتفاع 10 ديال الارتفاع، واخا ماشي مشكل. شنو بقى والو. بالنسبه لهنايا كنخدموا اول حاجه قلنا على لي سومير. بالنسبه للونيتي راه هي المتر كوب. بالنسبه لي نومبر ديال لي سومير شحال عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 ديال لي سومير. بالنسبه للطول كيف ما قلنا الطول ديال البيطون ارمي راه هو متر 20 على متر 20، ولكن فاش كتزيد دير البروبروتي راه كتزيد 10 ديال لومباطمون. يعني شنو تولي 1.4 1.4. وفي لاهوتور اش يعني شحال عندك 10 سنتيم 0.1، يعني 6 مضروبه في 1.4 مضروبه في 1.4 مضروبه في 0.1. شنو كتعطي 1.176. دابا خدمنا على البيطون دو بروبروتي ديال لي سومير، غادي نمشيو نشوفو البيطون دو بروبروتي اللي تيكون تحت المير دو فونداسيون وتحت الشيناج هذا. فحنا في الشيناج شنو عندنا؟ اول حاجه خصك ترد ليها البال، خصك تشوف البروفوندور ديال الشيناج مع لو سومير واش قد. اوكي، حيت الا كانوا قد راه بوحده، ولا ما كانوش قد كانت لا سومير غارقه على المير دو فونداسيون، هذاك عاوتاني عبار بوحدو مزيان. اوكي، هنايا كيف ما كنشوفوا عندنا متر 50 متر 50، يعني بحال. يعني شنو كنستنتجو من هادشي؟ يعني فاش غادي نجيو نديرو البيطون بروبروتي الشيناج ضروري خصنا نقصو لي سومير. اوكي، كانت لا سومير غارقه بزاف، نقولوا بحال فيها 1 متر و80 وعندك 10 سنتيم البروبروتي و50 ديال الاخر، هي شحال 10 هي 60، نقولوا فلاص عندك في المير فونداسيون غير متر. تما عاوتاني العبار ديال البيطون دو بروبروتي الشيناج غادي تشد عاوتاني غير من البوطو حتى للبوطو مزيان. ولكن دابا حيت عندك لا سومير غارقه، يعني غادي يكون واحد شويه ديال الاختلاف ما بين عندك جوج ديال ليكا. اذا خصك ترد البال، عندك هنا متر 50 متر 50 ما عندناش المشكل. واخا نجيو للبلون دو فونداسيون، عندك هادو هما لي زاكس، عندك بي سي وهادو هما لي فيل 1 2. شنو كتكتب اكس بي او كايناش سي، يعني من هنا حتى لهنا الفيل 1 2، الفيل 1 2، يعني هذا وهذا. بالنسبه للونيتي ما كتغيرش، تبقى بالمتر كوب. دابا شحال عندنا حنا؟ قلنا من لهنا حتى لهنا، هنا وهنا، يعني جوج. كدير هنايا جوج. اوكي، شحال عندك من لاكس حتى لاكس؟ عندنا 3 متر و 3 متر اللي هي 6 متر. بالنسبه للعرض كتجي لهنايا ديال الشيناج عندك 40 في الشيناج، شوف هنا، وكتزيد لومباطمون 10 هي شنو تولي عندك 0.6. عندك في لاهوتور 10 سنتيم
0.1. وكنحسبو كنديرو جوج نضربها في 6 نضربها في 0.6 نضربها في 0.1 كتعطيك 0.72. اوكي شنو قلنا على القضيه ديال هادي مع هادي ديال متر وخمسين؟ قلنا بحال اذا هاد لابارتي هادي شنو درنا لها؟ راه درنا لها ديجا بعدا البيطون بروبروتي في لي سومين. ما يمكنلكش انت دوز لها البيطون بروبروتي في لي سومين وتعاود دوز لها البيطون بروبروتي في لي شيناج. خاصك دير لها ادي دوير. شنو هي ادي دوير؟ ادي دوير هي كنقصو. اذا شنو غادي ندير؟ غتكتب دي ادي دوير لي سومين. اوكي يعني هنا شنو خصنا نقصو؟ دابا البيطون بروبروتي اللي نخدمو عليه حنا غادي يكون في هاد لي بارتي هنا يعني وهنا هنا. هذا هو البيطون بروبروتي اللي خصنا نخدمو عليه ديال لي شيناج. حيت هاد لابارتي هادي ديجا في لي سومين. شنو عندك هنا نص سوميله، عندك هنا سوميله كامله، عندك هنا نص سوميله. حسب معايا، عندك نص ونص هي سوميله وعندك سوميله في الوسط هي جوج سوميلات. عندنا هنا جوج سوميلات وعندنا هنا جوج سوميلات. هي شحال؟ هي 4 د لي سوميل. اوكي 4 د لي سوميل. شحال عندنا في الطول؟ عندك في الطول 1.4. اوكي ولكن في العرض حنايا راه مغاديش نديرو عاوتاني 1.4. لا دابا راه كنقصو غير داكشي اللي ديال الشيناج. يعني شحال غادي تنقص؟ غتنقص 0.6 يعني هكا. يعني هاد لابارتي من هنا، هاد لابارتي من هنا حتى لهنا شحال فيها؟ فيها 0.6. وبالنسبه للارتفاع 0.1. شحال عندنا تما؟ عندنا 4 نضربها في 1 نضربها في 1.4 نضربها في 0.6 نضربها في 0.1 وغادي نكتبوها في الموان. هادي راه دي كونتيتي غنكتبوها 0.336. مزيان. دابا شفنا هاد لابارتي هادي غادي نجيو لهاد لابارتي هادي. شنو سميتها؟ هادي سميتها من الفيل 1 حتى لجوج اكس. شنو عندنا في الاكس؟ عندك مع سي سي. شحال عندها في الطول؟ 3 متر. هادي جوج بالنسبه للطول 3 متر من اللاكس حتى اللاكس. العرض 0.6 والارتفاع 0.1. جوج 3 6 نضربها في 0.6 نضربها في 0.1 كتعطي 0.36. حتى هي خصنا نديرو ادي دوير. علاش غادي نديرو ادي دوير؟ عندك ادي دوير لهاد لابارتي هادي مع هاد لابارتي هادي وهاد لابارتي هادي وهاد لابارتي هادي. يعني شحال؟ عندك نص سوميل مع نص سوميل هي سوميل، عندك نص سوميل مع سوميل هي سوميل. غنديرو هنا ادي دوير اس. لو نومبر ديالهم قلنا جوج. شنو عندك جوج. اوكي بالنسبه للعرض عندك 1.4 او دير الطول 1.4 العرض 0.6 0.1. عندك جوج مضروبه في 1.4 مضروبه في 0.6 مضروبه في 0.1. نكتبو هنا 0.168. شنو قلنا باللي البيطون بروبروتي تيكون تحت لي سومين وتحت المير دو فونداسيون تحت لونغري. دابا خلينا هذا من هنا حتى لهنا هذا هو لونغري. هنا عندك شي دير ادي دوير لي سومين. راه هادي هي الهضره اللي كنت قلت قبيله على الشيناج. بحال دابا حنا عندنا هنا لونغري وشوف معايا. دابا حنا الا جيتي هاد لاكوب هادي ديرها حدا لونغري
عندك 50. ها لا فين جات هنا 1.5. هذه هي هذه، دير 1.5 مقارنة مع لونغرين. فين جا لونغرين؟ جا غير هنا، فهمتي؟ يعني نتايا فاش غادي تجي دير هكا عندك تمشي تحسب لونغرين من لهنا حتى لهنا ودير ادي دوير لي سوميل، لا، حيت راه لونغرين راه عالي، لا سوميل نازله لتحت. شي خطرات كيف ما تيكون لونغرين تيكون حتى المير فونداسيون هكاك، تيكون المير فونداسيون الفوق والشيناج نتاع اودي لا سوميل لتحت. يعني شنو غادي نشدو في لونغرين؟ غادي نشدو من هنا حتى لهنا، عندنا 3 متر ونص من اللاكس حتى اللاكس. البوطو فيه 40، يعني غتحيد 20 هنا وتحيد 20 هنا باش تبقى لك هاد لابارتي هادي. هي شحال؟ يعني عندك لونغرين اولا بعدا شحال لونغرين عندنا؟ واحد. بالنسبه للطول قلنا 3 متر وتحيد منا 20 و20 شحال كتبقى؟ غتبقى 2.6. بالنسبه للعرض، شنو عندك في لونغرين؟ عندك فيه 20 سنتيم، الا زدتي 10 هكا 10 هكا غادي يولي فيها 0.4. وبالنسبه للارتفاع ديالو 0.1. واخا عندك 2.6 مضروبه في 0.4 مضروبه في 0.1 كيعطيك 0.104. بالنسبه للطوطال شنو كنديرو؟ حنا كنديرو لي بليس وكنديرو عاوتاني حداهم لي موان كنلقاو الطوطال. يعني غادي نجمعو هادو اللي فيهم لي بليس وغادي نقسم منهم هادو اللي فيهم لي موان وغادي نلقاو الطوطال ديال البيطون بروبات. عندك 1.176 زائد 0.72 زائد 0.36 زائد 0.104 ناقص. دابا غادي نديرو دوير لهادو 0.336 1.8. إذا هادشي اللي لقينا في البيطون بروتيك. فكيف ما كتشوفوا هذا هو البيطون بروتيك، فهو تقريبا اسهل متر هو ديال البيطون بروتيك. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك